مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي رايحين نعرفوا فيه يعني بعض الأنباء عن مقابلات المنتخب الوطني التحضيرية في شهر مارس. أول مقابلة راح تكون مع منتخب هولندا، يعني مواجهة من العيار الثقيل لاختبار الجاهزية أمام الكرة الشاملة. هنا إن شاء الله احنا نتمناو أن بيتكوفيتش يلعب لنا الجماعة الصغار. صح، الجزائر والأوروغواي لقاء مرتقب في شهر مارس، ممكن يتلعب في إنجلترا لمواجهة مدرسة أمريكا الجنوبية العريقة، يعني هذا التحضير الثاني. وكاين هناك هضرة على المنتخب الإيطالي، ممكن مازال الترتيبات ما خلصتش، نلعبوا مباراة مع الكرة الإيطالية. هذو كامل يكونوا بالك في مارس، يعني هذه التحضيرات لكأس العالم 2026. وإن شاء الله نشوفوا المنتخب نتاعنا بجاهزية، ولكن ماذا بينا احنا يلعب لنا الصغار، هذا الشيء اللي احنا رانا متمنينه، لأنه ما شاء الله والله غير عندنا حاج موسى هذاك راه يطير مع الطايرين، بصح نشوفوا فيه طابوري هو بزاف لاعبين، والله غير تعبنا شوية أننا نشوفوا فيه لاعبين ما شاء الله في الأندية تاعهم، لكن كي نشوفوهم عندنا هنا في المنتخب نلقاهم طابور. L'essentiel كل واحد يعطينا رأيه، ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو.